صباح الخير او مساء الخير على حسب التوقيت اللي بتشوفوني فيه. بشوف اسئلة كتير على الجروب، مش فاهمين يعني ايه صيام متقطع وعايزين يعرفوا ايه المشروبات المسموحة. هقدم شرح مبسط للصيام المتقطع وايه المشروبات المسموحة، وهقدم مثال لوجبات يوم كامل صيام متقطع. صيام 16 ساعة، اكل خلال 8 ساعات، وجبتين. بس قبل ابتدي الفيديو، لأول مرة تشوفوني، انا اسمي نور، بحب الاكل الصحي وهدف التشجيع على حياة صحية واكل صحي. متنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نبتدي. الصيام المتقطع بطريقة مبسطة، فكرته ان الجسم بيحرق دهون امتى؟ لما الجسم يوصل لاقل مستوى لسكر الدم، وده بيحصل امتى؟ بيحصل في الصيام. الجسم مش داخله اكل، فبيبتدي يدور عن مصدر الطاقة، فبياخد من مخزون الدهون. ببساطة الصيام المتقطع كذا شكل، اسهلهم ان اليوم نقسمه 16 ساعة صيام متقطع، و8 ساعات هناخد فيها الوجبات بتاعتنا، بس لازم يكون في حدود سعراتنا. 16 ساعة صيام من ضمنهم ساعات النوم، يعني مثلا هنوقف اكل الساعة 7 مساء، هنفطر الساعة 11 صباحا. المشروبات المسموح بها في اي وقت: المية، الشاي الاخضر والاحمر طبعا بدون سكر، القهوة الخضراء، البن الفاتح، ينسون، نعناع، نسكافيه بلاك طبعا بدون سكر، بدون حليب. هقول تاني: صيام متقطع 16 ساعة عن الأكل وأي شيء يحفز الأنسولين، يتكون من وجبتين بدون سناكس، لأن من أساس هذا النظام هو تقليل عدد المرات اللي بنحفز فيها الأنسولين، مع الحرص بتناول وجبات لا تحفز الأنسولين بشكل عالي. مهم جدا نغير عدد مواعيد الصيام، مش كل يوم يكون نفس الفطار في نفس وقت الفطار. مهم جدا كل 10 ايام او كل فترة ناخد يوم من الصيام متقطع، يعني يوم دايت عادي، فطار غدا عشاء سناكس، عشان الجسم يرجع يحرق اكتر. معلومات مهمة نركز فيها: نبعد عن التوتر والقلق، التوتر بيأثر على معدل الحرق. ننسى الميزان ونركز في المقاسات، عشان دي اكتر حاجة هتبين لنا نزلت دهون فعلا او لا. ممنوع الصيام المتقطع الحوامل والمرضعات. مهم جدا شرب 3 لتر مياه باليوم. مهم جدا نوم 8 ساعات. ما تنسوش لايك لو عجبكم الفيديو، كومنتاتكم الحلوة بتشجعني جدا استمر. هقدم ليكم روتين يوم لوجبات صيام متقطع، هقدم نظام وجبتين. مهم جدا قبل الفطار بنص ساعة نتمرن اي نوع رياضة بتحبوها، مهمة جدا بتساعد على حرق الدهون قبل الفطار. الوجبة الاولى وجبة مكونة من بروتين، دهون صحية، خضار. معانا في الوجبة الاولى بيض اومليت بالسمن البلدي زائد خضار. هنا معانا جرجير، خيار، واحدة طماطمة صغيرة، اي نوع بقى خضار متوفر عندكم، فلفل اخضر، حار، خس، كزبرة خضراء، بقدونس، هنضيف اي خضار هنا متوفر عندكم. بعد الوجبة الاولى ب5 ساعات هناخد الوجبة التانية. الوجبة التانية بتتكون من بروتين زائد خضار زائد نشويات. هناخد صدر دجاج مشوي زائد خضار زائد 5 معالق رز مسلوق. وطبعا ما ننساش الفواكه، الفواكه مهمة جدا لجسمنا. هناخد 200 جرام مع الوجبة التانية. والمشروبات طبعا اللي احنا قلنا مسموح بيها هناخدها في اي وقت، في وقت الصيام، بين الفطار، بين الغدا، بعد الوجبة التانية. كده كده عرفنا شرح الصيام المتقطع وايه المشروبات المسموحة، زائد معلومات مهمة، زائد افكار لوجبات يوم من الصيام المتقطع. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. اشوفكم ان شاء الله المرة الجاية في فيديو جديد. متنسوش تشتركوا في القناة ولايك لو عجبكم الفيديو. دمتم بصحة وعافية.